وقت المباراة بال costume تاعو بالبدله الرسمية، عندك اوراق معاه رافدها. والله نوريك. وريني شيخ. والله نوريك، ما فيها مشكل. ها هاي سيدي، هاي الاوراق. انت par curiosité تحب تعرف الاوراق، هاي الاوراق. ها شنو كنا نحط des notes، ها انا نحط les positions تاع حاجات techniques. صحيح طمنا، لا لا حرز لا حتى شيء. هاي السلام عليكم.